يا جولاني اللي عم يدعسوا على علم الثورة. هدول هن العناصر اللي عم يدعسوا على علم الثورة من عناصرك. هدول قيادتك اللي كمان عم يدعسوا على علم الثورة. ومن متذكر لما اخونا هذا العبد الله براديو فريش اجبرتوه على الخروج هو وطاقم فريش، وقتها كمان اغلقوا راديو فريش صحفي. واجبروهم على الدوس على علم الثورة. هون الحاضنة الشعبية عم بتقول لك كنا نظنك جولاني، طلعت طهراني. هذا الحاضنة الشعبية عم تقول لك الكلام هذا. سياسة البغي اللي عم تقوم فيها هيئة الجولاني والبغي هي من أوصلتنا إلى ما نحن فيه من سوء الأوضاع. هذا كلام الحاضنة الشعبية يا جولاني. هون شو المقصود بالبغي؟ التسلط؟ البغي التسلط على الناس والأذى. هي الامرأة عندها 2 أولاد يتامى موجودين بسجنك يا جولاني. كانت أمنيتها تشوف أولادها قبل ما تموت. ماتت بس أولادها ضلوا عندك بالسجن. وسيم وأسمائهم وسيم ووثاب. وثاب. هدول طالبنا بفتح وإطلاق سراح المعتقلين من عند نظام الأسد. طلع عندنا معتقلين مثلهم عندك يا جولاني. أغلقت الجبهات وفتحت المعتقلات، هيك عم بيقول لك الحاضنة الشعبية. ما أنا اللي قلت إنك شريك الأسد، الحاضنة الشعبية عم بتقول لك الجولاني والأسد